عليكم خواتاتي مع وصفات سماسيم كويزين. اليوم حندير لكم طبق قديم شوية، كان يديروه كان ماهمش يديروه. المهم نبداو على بركة الله. هنايا عندي نص حبه بصل اشيتها، les épices فلفل كحل، كركم وزنجبيل والملح، ونزيد ندير لها الزيت. بسم الله، قيس 3 مغارف. عندي هنايا poulet haché، درت نص صدر، ما حبيتش نكسر. تحبوا ديروا morceaux، تحبوا ديروا هكذا، هي كما تحبوا، كل وحده على حسب التدبيره تاعها في الدار. عندي نص حبه بصل، عندي نص صدر تاع دجاج اشيتو، عندي les épices كركم زنجبيل والملح وفلفل الكحل، وعندي شوية تاع المعدنوس. عندي بطاطا قطعتها هكذايا. هاد الطبق كاع نعرفوه، جلبانه، طبق تاع الجلبانه. نبداو على بركة الله. دوك ندير هاد الطنجره فوق الفرنو ونعاود نولي لكم. هاد الطبق قديم، حنايا يما الله يرحمها كنديروه لنا، alors حبيت نفكركم فيه. المهم استناوني خواتاتي، مازالهم des étapes. نروح ندير هاد القدرة، هاد الطنجره هادي فوق الفرنو تتقلى، يتقلى البصل يذوب، ومن بعد نكمل la suite. استناوني مازالهم des étapes. بعد ما داب لي البصل دوك نضيف له البطاطا. بسم الله، صدقوني غير هايلة. زيد الجلبانه، bien sûr غسلتها، هذه الجلبانه congelée، انا شريتها هكا congelée. نديرها من الفوقه. ونزيد هاد les boulettes تاع ال poulet haché. انا قلت لهم شروا لي المراسم تاع المرصوبات تاع الدجاج، هما غلطوا جابوهم لي هكذايا. والله غير عجزت نعاود نخرج نشري، قلت نديرهم وخلاص هكذا. ونديرهم فوق الفرنو يطيب، يعني ماشي مكلف، يعني ساهل وخفيف وتمتم يوجد. ومن بعد هذيك نعقدوه بحبه بيض وشوية معدنوس. استناوني خواتاتي، مازالت étape وحده تاع طبق التقديم. هاي لي خواتاتي، هذا وين سقيتها في التبيسي، درت لها البيض وشوية ال persil. هاي ليك جات ما شاء الله، جلبانه بالدجاج والبطاطا، طبق قديم. هاهي واش حبيت نقول لكم خواتاتي، ماذا بكم تابونيوني chaîne YouTube، تفعلوا الجرس وديروا les j'aime وتبارطاجيو le maximum. ان شاء الله كي تسيوها تاكلها بصحتكم. سلام.